قبل ما نبدأ صلوا على النبي. وقصتنا النهارده عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكرهه عشان تترقى في العمل، فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الأطفال دول هما بيلعبوا، والطفلة دي بتكون واقفة تتفرج عليهم، بس أول ما الكرة بتخبط فيها بتوقفها على طول، وبتقول للمدرب بتاعها في إن ليه الأولاد بيلعبوا في مساحة كبيرة والبنات مش بيلعبوا كرة زيهم حتى، مع إن ممكن يكون أحسن منهم علشان كلهم بيدفعوا نفس المبلغ، وده ظلم ليهم، وتبريره في إن الأولاد بيحبوا الكورة وعلشان كده بيلعبوا كتير، وإنها لسه صغيرة على التفكير ده، ولو ما سكتتش هيطلعها هي وأصحابها من الملعب على طول، وعلشان كده بتسكت على طول ومش عايزة اصحابها يكرهوها، وعلشان كده بتفضل تتكلم معاه كلام اكبر من سنها، وبتقول ان اسمها سون هيونغ، ودي بنت من صغرها هي مش بتحب تخسر اي مال اصلا، والحاف انها بتكون عايشه مع امها واللي بتجيب معاها اطفال عشان يعيشوا معاها الفتره، وده بيضايقها جدا علشان امها كانت لطيفه مع كل الاشخاص ما عدا هي، وكان المفروض الحب ده يكون ليها مش لحد تاني، بس الحق ان امها كانت بتهتم بقى الاطفال اللي كانوا بيفضلوا معاها، وعلشان كده بتقرر انها ما تكونش لطيفه وتبقى طماعه على طول اصلا. فبيعدي الوقت مع الزفاف الخاص بالشاب ده واللي اسمه جاي، وده كان صاحب سون من زمان اصلا، وبيكون الكل فرحان، بس هنا بتكون سون هيونغ واقفه وبتفكر في المال اللي هتدي ليهم بمناسبه الزفاف، بس فجاه جونغ بتيجي ليها وبيرحبوا ببعض، واللي بتكون زميلتها في العمل، وبتكون بتكره الكل ما عدا هي، وبتفكر معاها تدفع كام، وبتقول انها وجاي كانوا صحاب اصلا، وبتكون بتخليها تدفع مال كتير كل شويه رغم ان سون هيونغ عايز تدفع مال قليل، وبتحسب المال اللي هتدفعه لكل اصحابهم اللي اتجوزوا، ولو حوشت ليهم هتجيب عربيه احسن، وبتكون مستخسره فيهم حرفيا، فبتروح تسجل حضورها بالمبلغ اللي هتدفعه، وانه مقابل الدفع هي اللي هتاخده، وبتكون شايفه في ان تكاليف الزواج كتيره، ده غير السفر طبعا، وان ممكن المال اللي هيدفع في الزفاف مش هيرجع لو الشخص ده مات او سافر او حصل له اي حاجه، وفجاه وجاي بيشوفها وبيكون مستغرب انها ازاي جت وهم كانوا مرتبطين وسايبين بعض قريب، بس هي بتكون جت عشان شكلها قدام الناس بس مش اكتر، مش جاي عشان خاطره يعني، وكانت مش مصدقه انه كان هيتجوز بعد 6 شهور، وبيعرفها انه اتجوز بنت فرحان بها جدا. فبنيجي لوقت التقديم للعمل من جانب المتقدمين دول في قسم الالكترونيات مع جي اوك اللي بيكون عاوز يتقبل اصلا، وبيكون كل كلامه مقنع وباين انه راجل كويس، وباقي المتقدمين شايفين انه كويس، في حين ان المدير بيفضل يحاول يوقع فيه في الكلام، بس هو بيفضل يرد عليه على طول، وبيبان انه شيطان كده اصلا. ولما بيخلصوا معاه بيروحوا يسالوا في سوق جونغ اللي بيتكلموا معاه على تطوير الذات، وبيتكلموا معاه على الزواج اللي هيتم وهل هيأثر على عملها ولا لا، وبيفضلوا يوجعوا في الكلام كتير، وحرفيا الاتنين التانيين بيكونوا مرعوبين من المقابله دي اصلا، وعشان كده بيسالوا جون بوك على لو تعرضت للتحرش من رئيسها، وبيفضل يبرر رئيسها وبيعمل نفسه عصفوره يعني، والحق ان اوك هو اللي بيكون بيرد اجابه منطقيه، وبيحرجهم بالكلام على طول، وبيعرفهم في انه مسجل لهم اللقاء ده، وبيخلي الاشخاص اللي بيسالوه مرتبكين، وخصوصا المدير اللي عاوز ان اوك يجاوب عن اللي هو عايزه، ولو عارف ان زميلته تعرضت للتحرش من رئيسه هيكون ايه ردة فعله، وبيكون بيواجه كل حاجه حرفيا. فبيعدي الوقت وبيخلصوا، وكيم جي اوك بيروح يتاسف لهم على اللي عمله، او لو كان هيخليهم ما يتقبلوش في الوظيفه دي علشان هو اصلا جاي مقابله بالغلط، بس شو شايفه في انه مميز وبلاش يتاسف على اي حاجه من دي، بس سو بتعرفه في ان هون عليها المقابله دي اصلا، وبيكونوا مش هيمموا الوظيفه، وبيفرحوا سوا شايفين في ان كيم جي اوك ملوش هدف في الحياه ولسه مش عارف عاوز ايه اصلا. فبنروح للزفاف مع كلام جونغ مع سون عن الزفاف وبيضحكوا عليه، بس فجاه بيجي لها فم من امها واللي بتكون في دار الرعايه، وبتخلي الممرضه تهتم بيها وعايزه انها تيجي وتزورها قريب، وده عشان امها عايزه تشوفها وحشتها كتير، وبتقرر تروح فعلا بعد اسبوع، وبتيجي تدخل بتلاقي مراسم تحضير الزفاف من اهل العروسه واهل العريس، وده بيخليها حزينه علشان كان المفروض هي اللي تكون بدلها، ومن هنا العروسه بتدخل تحت انظار من سون اللي بتكون مبسوطه بيها اصلا، وجونغ بتتكلم على انهم لايقين على بعض، وسون بتتفق معاها اصلا، فبتفتكر قبل 6 شهور وقت ما سون راحت لوجاي وبتقرر انها تنفصل عنه، ومش عارف هي ليه بتعمل ده فجاه، وده علشان هي ما عادش عندها مشاعر تجاهه وعايزه انهم ينفصلوا وبتمشي، ولما بيجي يروح وراه بيتجرح، وبتقرر انها تساعده في الجرح بتاعه ده وبيبكي، ومش عارف هي ليه سابته من غير سبب كده، وبيكون بيفكر فيها بس في حاجات تافهه حرفيا، وبتمشي وبتسيبه يبكي زي ما هو. فبنيجي لوقت الحفل وجونغ شايفه في انها بتتعامل معاه بشكل كويس، وبتفضل تشوف الصور وبتلاقي ان ايده كانت مجروحه، وبتعرف انه كان في علاقه مع لين من سنه، وده بيصدم سون جدا علشان
علشان هو منفصل عنها قبل 6 شهور، ومعنى كده انه كان بيخونها وقتها. وبنرجع لوقت ما كان بيبكي وكان بيمثل اصلا في انه حزين عليها، بس هو كان عاوز يتخلص منها وفرحان كتير وناوي يتقدم ليلين، وده بيعصب هيسون بشكل كبير وبتفضل تمسك نفسها بالعافيه. وزمايلها بيلاحظوا ده وبتروح تشيل المفرش، وجونغ مصدومه منها جدا وبتروح تمشي وبتجمع كل حاجه حوالين منها وبتلبسها، وبتروح بتوقف في ان ازاي دي ذكرى سنويه اصلا وهم منفصلين من 6 شهور. وبتقرر تتصور معاهم في صور الزفاف دي، وبتروح تمثل في انها قرفانه وحرفيا بتطلع صور وحشه جدا. فبنروح للبنت الجميله دي واللي اسمها جايون، وهي بتتخيل نفسها في روايات وما كانت بطله بقى وكده، بس بتقطع تفكيرها على طول من صاحبتها تشي، وبتروح تجري وراها علشان تحكي عن روايتها في الارتباط اصلا. وبيروحوا ياكلوا وبيتكلموا على ميعاد عوده سون، واللي بنعرفه في انهم صحاب من زمان. وفجاه سون بتيجي وهي مش بتتكلم خالص، وبتعرفهم في انه جاي كان مرتبط ببنت تانية عليها وراح تقدم ليها في اليوم اللي سابته فيه، وبيتصدموا وبتكون هي اللي مسكت باقة العروسه ومش عارفين هي عملت كده ازاي اصلا، بس ده انتقامها منه علشان هو كان بيخونها في الوقت ده. فبتفتكر وقت عرض تصوير الصور من اصحابها، وعلشان كده قررت انها تروح وسط استغراب الكل منها، بس بتكون اتصرفت بشكل كويس مش اللي حصل ده اصلا. وبتكون هي اللي مسكت باقة الورد وبيكونوا حيوها حرفيا ومش عارفه هي عملت كده ازاي، وبتروح تبكي بسبب مال الزفاف، وشايفين في ان دي هي خسارتها الوحيده ولسه مش عارفين في انها اللي انفصلت عنه. فبتفتكر قبل 6 سنين وقت ما كانت مرتبطه بشخص بخيل مش بيجيب اي حاجه في البيت خالص، وبتفتكر تاني علاقه لها من 3 سنين مع بارك اللي بتكون بتلومه علشان هي بتعمل اي حاجه ليه اما هو مفيش منه فايده، وبيكونوا شايفين في ان في حاجات اهم من الحب في العلاقات اصلا. فبنروح لوصول كيم اوك لفرد الامن ده وبيرجع له الملابس اللي كان واخدها منه علشان المقابله اصلا، وبيكون فاكر في انه قديس بقى وكده، والحاف انه بيكون مع الخير على طول، وشايفين في انه بيبلغ الشرطه عن المجرمين، وشايفين في انه ملاك بقى وكده، بس مظهره مش عاجبه. واللي بنعرفه عن جي اوك كيم انه بيحب يساعد الاشخاص على طول، واللي العجائز دول بيتفقوا معاه على انهم لو لقوا مجرمين هيتواصلوا مع الشرطه، وشايفين في انه ملاك كده. فبنروح لسون وهي ماشيه مع تشي وبتعرفها في انها تزور امها علشان بيتها متهالك، وبتحاول تمنعها انهم يشوفوا امها اصلا عشان محدش يعرف انها في دار رعايه. وبتتكلم على العامل في المتجر اللي بيكرهها واللي بيكون هو كيم اوك، وبيكون مش طايقها خالص، وبتروح عشان تضايق فيها اكتر، وبيفضل مش طايقها على الرغم انه بيحب كل الناس اصلا. فبتروح تشتري حاجات من المتجر، ولما بتسأله على حاجه بيرفض يجيب لها طبعا، وباين قوي انه مش طايقها خالص، وبيكونوا مش طايقين بعض خالص، وبيفضل يرد عليها ويحرجها في الكلام على طول. فبنروح لجيون اللي بتكون سهرانه على الكمبيوتر، ولما بتتعب بتقوم تنام، بس تشي بتراسلها علشان يشتغل بشكل كويس، وبتبدا تتكلم عليها يا وبقى اصحابها اصلا. فبنروح للشاب الوسيم ده واللي اسمه بوكيون، وهو قاعد مع عيلته وابوه اللي اسمه بارك وامه اللي اسمها جيونغ، وهي بتضحك لما يوم بتعمل لها رقاك، واللي لما بيسالها بتقول له انها بتشوف روايه خياليه عن راجل بيحب واحده، وانها بتحب الحب الابدي، والراجل اللي بيفضل مركز على ست واحده وبتكون بتخوفه وهي مش طايقاه اصلا. ومن هنا يوم بيجي ماشي، بس بارك بيكون عاوز يوقفه ويعطله على اجتماعه، وعلشان كده جونغ بتخوفه وبتخليه يمشي على طول، وحرفيا بيكون بارك بيخاف منها كتير اصلا. فبيروح مع ابوه وبيفضل يرمي المجلات دي، ومش عارف للشركه مركز تاني بما انه مدير التنفيذي، وبيفضل شايف انه مش بيشتغل بشكل كويس خالص، وبيقلل منه علشان مش هياخد المركز الاول خالص، وبيحبطه جدا وعاوزه يتجوز وخلاص. بس يوم بيكون رافضه اصلا، وبيخيره ما بين الجواز او انه يسجل المركز الاول للشركه خلال سنه، وبيدبسه حرفيا. فبنروح للشركه مع الشاب ده واللي اسمه يوهان، وهو عاوز ينتقل لقسم تاني وبيفضل محتار يكتب ايه، بس ان يوم بيجري على طول وهو متضايق ومش بيعبره خالص، وبيقرر يأجل استقالته، وبيجي يمسحها بيبعتها على طول، وبيتصدم وفجأة يوم بينادي عليه وبيرعبه. فبيروح له وهو خايف، ولما بيتكلم على طلب نقله، بس يوم بيتكلم معاه في تأخير ابوه لاما الجواز او تحقيق المركز الاول، ويو شايف ان الجواز اسهل، وهيوم بيفكر في انه يعمل جواز متدبر عشان مستحيل يحققوا المركز الاول في سنه، ويو بيطمنه علشان يحللوا الموضوع ده. فبنروح لسون وهي رايحه المتجر اللي فيه كيم اوك علشان شربت امبارح، وبيكون معاه اخر واحده ومش بيوافق يعطيه ليها اصلا، وبتكون شايفه انه مزعج ليها طبعا، وبتشتمه وبتمشي. وفجاه بيجي رساله من يوكيونغ في انه مش بيرد عليها خالص، وبيتصدم. فسون بتروح الشركه لجونغ وبتعرفها في ان جاي رجع من شهر العسل، وبتقول ان الشركه بتتحمل ثمن الواحده لما تولد وتتجوز، وبياخدوا مال كتير جدا، وبتكون مستغربه كتير اصلا عشان في اشخاص بيتجوزوا كل شويه بسبب المال، وعلشان كده بتقرر تروح عشان تتكلم مع وجاي، وبتوقف انه كان بيخونها، وبيقلب الحوار عليها علشان هي كانت بتستفيد بيه اصلا.
وعايزه منه مال الزفاف، وبتعرفه في ان 300,000 وون مش قليل بالنسبه ليها، وبتفضل عايزاه يعوضها عن المال، وحرفيا بتكون بخيله جدا ومش بتسيب حقها. وفجاه امها بترن عليها وبتقرر ترد وبتقفل، وبترفض تخليه يطمن على امها اصلا، وعايزه المال بتاعها، وعلشان كده بيقرر يرد ليها بس في جوازها، وبيمشي وهي بتتصدم. فبنفتكر قبل 6 شهور وقت ما كانوا مرتبطين وفرحانين سوا اصلا، وبيكون فرحان بيها وعاوز انهم يتجوزوا، وبيتكلم على امها في انها الوحيده اللي بتهتم بيها، وكان بيحسب المال اللي هيصرفه، ومقابل ده خانها اصلا، وعلشان كده بتهدده، وبتروح تتكلم مع زوجته لين مقابل ارجاع للمال ليها. ومن هنا بيروح لها جري اصلا، وبيفكر في ان سون قالت لها عن علاقتها معاه زمان، وبيكون خايف كتير، والحال انه بيشوف انها جابت لها هديه، وبيكون مزوم اللي حصل ده وصدمته بتروح على طول. فبتروح معاه وبترفض تخليه يركع اصلا، بس بيركع عشان مرتبه قليل ومش هيعرف يجيب المال ده، وبيترجاه عشان يسدده لها بعدين، ومش عاوز يبان قدام لينا انه واطي كده. فبنروح لهيون اللي بيكون مع يو، ونشر حاجات جديده عشان تخلي الشركه رقم 1، والموظفين بيستغربوا، وحرفيا يو بيكون بيديله نصايح كتيره وعايزه يخليه ينضم لفريق التطوير، ولما بيرفض بيشتمه، وعلشان كده بيروح يجري وراه على طول. فناسون وجونغ بيشوفوا ان اللي هيشتغل اكتر هيترقى بسرعه على حسب قرار هيون، وبتعرفها في ان دي فرصتها علشان هي لسه عزباء، وبلاش تنضم لفريقها الوحش ده وتبقى لوحدها علشان ما يأثرش عليها. ومن هنا بتفقد الامل وبتفكر في الاستقاله، بس بترجع فيها على طول. فبنروح لكيم اوك وهو في المتجر وشغال وبياكل من منتجات كمان، وفجاه سون بتيجي تشتري منه منتجات، وبيلاحظ انها مش بتتجادل معاه كعادتها، خصوصا انها راح تشتري، وبتفتكر الافكار الوحشه اللي حصلت ليها وانها تتحل بالزواج ومش عارفه تعمل ايه. فهنا بتروح لكيم اوك وبيفضلوا يبصوا لبعض هما الاثنين، وبتعرفوا انها بتدور على عريس وعايزاه يكون هو عريسها ده اصلا، وبيتصدموا. فبيفتكر وقت ما كان سمعها وقت ما كانت مرتبطه بوجي اصلا، وسابها قاعده وحيده، وراح وقتها يهون عليها وما سابهاش خالص، وبيكونوا متاثرين 8 سنين مع جي اوك وهو مع جدته اللي اسمها جومدوك في الجو المسلك ده، وعايزه تعرف هو هنا ليه بما انها في دار الرعايه، وبيتكلم معاها في ان التدخين هو سبب في مرضها، وعايزه تكون كويسه على طول وتعيش، وبتتكلم وحش عن امه اللي سابته من وهو صغير، وان ملوش اهل، وبتكون مش طايقاها خالص، وبتعرض له انه يتجوز واحده كويسه مش شرط تكون جميله زي امه، وانها بلاش تحمل قبل الجواز عشان مقاسته دي ما تتكررش، وبيكون بيحبها كتير. فبنيجي لسون وقت ما راحت لاوك المتجر وركزت فيه جدا، وبيكون مستغرب منها كتير، وبتعرفه انها بتدور على شخص يتجوزها وعاوزاه تجوزها هي، وده طبعا بيخليه مستغرب كتير، وبيشوف انها سكرانه وشربت، وبتقول انها كانت بتهزر معاه فبلاش ياخد الموضوع جد كده. فبيعرف ان جدته قالت له ان يتجوز واحده لطيفه، وعلشان كده هو معرض ده منها، وده اللي هو مش فيها، ومش عارف ازاي لطيفه ومتواضعه اصلا. وبيفتكر قبل 6 سنين وقت ما كانت في المتجر وقت ما كان موجود، وكانت بتعامله بطريقه مش كويسه، وعشان كده ما كانتش تعرف ان هو اصلا، ومن ساعتها هو بيكرهها على طول، والحال انه كان موجود في كل حاجه كانت موجوده فيها وكانت بتعملها، وبيكون بيكرهها كتير. فبيعدي الوقت مع سون اللي بتشوف خطه تدريب المدراء علشان يعملوا اقصى استفاده منهم، وفجاه بيجي رساله من لين زوجة وجي الاكس بتاعها وعايزه تقابلها وتتاكد من حاجه، وده بيخلي سون مستغربه ومش عارفه في ايه اصلا. فبتيجي ماشيه عشان تقابلها، جونغ بتوقفها وبتتكلم على لين في انها اكيد مميزه علشان بتخليها تروح تقابلها مخصوص بما ان سون هي المديره وعايزه تعرف منها في ايه. فبتقول ان اوضه الاجتماعات مشغوله، وجونغ عايزه تكون انها بارده معاها جدا وباش تتعصب، وبتنكر انها عارفه اي حاجه وعشان كده بتاخدها من غير ما حد يسمع. وبتفتكر وقت ما كان هيون وصل وكل الموظفين كانوا موجودين اصلا، ولين بترحب بها على طول وبتركب معاه هو ويو الاسانسير، وبيقرر ياخد منها المشروبات اللي معاها علشان يشربها هو ويوهان، وبيكون في صراع معاها على طول اصلا، وان هيون ولين كانوا مقربين من بعض، وطالما هما كده لما اتجوزوش من بعض اصلا، وعشان كده جونغ بتقول ان يون بيحب واحده تانية وبتفضل تضحك عليه. فبنروح ليون اللي بيكون بيستعد يبعت استقالته لهيون، بس هو بيجوا بيخضوا على طول، وبيقول ان عينه كان مساعده علشان هو بيعرف يتصرف معاه على طول ومش عاوز يعين بنت معاه مساعده، ومهما يو بيفضل يقنع فين ينزل اعلان ست تحل محله بيرفض علشان اكيد جونغ هتعرف بده. فهنا لين بتقابل سون وبتعرفها في ان في اشخاص تانية هيجوا، وفجأة وجاي بيجي وبتكون لين هي اللي مجمعهم ببعض وناوية تتكلم معاهم هما التلاتة علشان هي اكتشفت انهم كانوا مقربين من بعض من زمان وانهم كانوا في علاقة ولا لا، وبتقول انها اتجوزت بوجي علشان شافته ان له علاقة وخبرة سابقة وبتحب الرجال اللي كده، بس يكون العلاقة مع الاكس بتاعته وتيجي الفرح وتاخد ليها باقة الورد ده حاجة غريبة، وانها اتخدعت منهم وبتيجي تحتفل لها مياه مش بتتحدف، ولما بتجرب مرة تانية بتيجي تغرقها وبتتفاداها على طول وبتيجي على وجي، وطبعا بيتصدم
بيتعلموا من ده، بس الحقيقه ان كل ده بيكون تخيل اصلا من سون، واللي بتكون بتكلمهم على المسابقه الداخليه اللي الشركه عاملاها وانها تكون مش سهله بينهم، فمش عايزه يكون في مشاكل. والحل المقترح اللي هي قدمته واللي وجي قدمه متشابهين كتير من بعض، وان ده عشان كل حاجه بينهم سوا. وهنا بنعرف ان وجي سرق بحثها اللي كانت هتقدمه ليها اصلا، وعشان كده بتفتكر وقت ما كانوا في علاقه مع بعض وهو اخذ منها الفكره اللي كانت هتعملها، وانها تدخل في المشروع الذكاء الاصطناعي، وان الالعاب اللي هتعملها هي كانت بتلعبها وشايف انها مسليه، خصوصا مع ادخال بعد التعديلات اللي عليها، وبتكون مش فاهمه اي حاجه وهي معاه، وبتروح عايزاهم يحلوا المشكله اللي بينهم دي، وده بيزعل سون وبتمشي على طول، وهو بيروح وراها وعاوزه تتوصل لاتفاق معاه، وعشان كده بتتعصب عليه علشان هو اللي سرق منها اصلا وازاي يعمل كده، وعايزاه يسحب طلبه ده، وبتمشي ومش بتعبره على الرغم انه بيروح وراها على طول، ومش عايزاه يرجع تاني اصلا زي ما رجع وقت المال، علشان هي مش هتتساهل معاه في ده خالص، ولو ما راحش وسحب الموضوع هتعرف قسم الموارد البشريه وهتقول كل حاجه حصلت، وعايزاه يفكر كويس لو ما كانش عاوز يتطلق، فبتيجي تمشي بيوقفها وبيعرفها انها ازاي تهدده بوقت ما كانوا مع بعض فيه، وبيكون ناوي يكذب اصلا، بس بتكون شايفه في ان الحقيقه هتتغلب على الكذب، وبيعرفها في ان الفضيحه هتكون على الكل، وده يخليهم يخسروا عملهم، وبيخليها تفكر، وبيروحوا فرحان بشكل كبير، فبيجي ماشي بتروح توقفه، وبتعرفوا ان اقتراحه مش هيتنفذ عشان هي تتجوز خلال شهر، وبتصدمه، وهي بتكون فرحانه كتير اصلا، فبتروح تدور على تحضيرات الزواج اللي المفروض تعمله، وبيكون في حاجات كتيره، وانها لازم تحب شخص عشان يكون معاها، ومش ناويه تتجاهل ده اصلا، وبتقرر تختار وتشوف كل حاجه، بس اللي ناقص لها هو عريس اساسا. فبنروح لاوك واللي بيكون في المتجر وبيحاسب الاشخاص، وفجاه بيلاقي سون قدامه وبيفكر في انها عايزه سجاير، وحافظ النسبه بتاعتها اصلا، وبتكون بتحاول تبين انها لطيفه قدامه، وبتعرفوا انها بتفكر تتجوز بسرعه علشان ده يكون مطلوب في حياتها، وكل ما حد بيتكلم معاه كل شويه بتزعق فيهم على طول، وبيخافوا وبتحذر الكل من الحاجات الوحشه اللي بيعملوها، وبتكون بتتعامل بقسوه وحنيه في نفس الوقت. فانا بتكمل كلام انها عاوزه عريس مزيف لفتره بس، او ده اعراض الاقلاع عن التدخين، وبيقرر يخليها ترجع ليه من تاني بما انها بتتجنن كده اصلا. بتروح تشوف اشخاص بيتكلموا على تطبيق طعام وتوصيل طلبات، وبتقرر تستخدمه جايز تلاقي عريس عن طريقه، وبتروح لبيتها اللي بيكون مكركب حرفيا علشان هي مش بتعيش فيه، يا دوب حاطه في حاجتها بس، وبتروح تدور على ذكرياتها وعن الجوابات اللي اديتها للاشخاص وعن المال اللي دفعته لكل الناس اللي اتجوزوا سواء هي او امها، وبتاخدهم وبتروح لتشاو يون اللي مستغربين من اللي بتعمله ده علشان هي بتحسب المال اللي هتاخده لما تعمل زفاف بس، وشايف ان مفيش حد هيوافق علشان اللي هيتجوز ازاي هيتجوز عشان المال بس، وتشا بتكون متعارضه معاها وشايفه ان الجواز لازم يكون في حب اصلا، وناويه تتجوز تاني لو ما حبتش الشخص المزيف اللي تتجوزه، وشايفه ان الزواج صفقه اساسا، وده بيضايق تشا جدا، وبتكون بتتعامل معاه بشكل وحش، وانها ازاي تجيب له امها بعد العمر ده كله شخص مزيف للزواج، وبتكون بتنصحها كتير بس هي زهقت منها اصلا، وبتكون مش طايقه تشوفها وبتمشي على طول، وعلشان كده يوم بتروح تهديها وعايزه انها تكون وترجع تاني، وبتفكر في انها تمشي يون وبلاش تعيشها معاها، خصوصا انها بتفكر بشكل مادي وانها اتجننت على الاخر، فلازم تبعد وتلحق نفسها من دلوقتي. فبنرجع للماضي وقت ما كانت يون ماشيه وهي حزينه مع امها وابوها اللي عاوز يجيب لها طعام، بس بتكون امها رافضه تعمل ده وعاوزين انهم يبسطوا يون على طول، وفجاه سون بتيجي وبيعرفوا بعض لاول مره، وان يون اصلا هي بنت بالتبني، وكانت وقتها سون مش طايقاها خالص عشان من صغرها وما بتحب اي طفل، وبتقدم ليه كل الحب والرعايه اللي المفروض سون تاخدها، وكانت جابت يون من غير ما تعرفها، وبتواجهها في انها في السنه الاخيره وعليها ضغط في حياتها وفي الدراسة، وبتعرف انها على طول ما كانتش مهتمية بها اصلا، وبتمشي ويوم بتحس بزعل عشان هي السبب في ده، فبترجع تاني وعايزة ان سون تتصل بيها وترجعها، وسون بتكون بتحاول تتخانق معايا كمان بما انها اتخانقت مع تشي، واللي بتكون ماشية في الباص وهي حزينة، ويوم بتبعت في الجروب انهم ينسوا كل حاجة بينهم اصلا، بس هي بتفضل متضايقة من اللي حصل ده. فنروح للبنت دي واللي اسمها تشو، وبيجي لها زميلها يونغ في العمل، ودول اصلا شغالين مع تشي في الاستوديو بتاعها، وبيكون معجب بيها كتير وبيعيشوا قصة حب مع بعض. فبيعدي اليوم مع سون اللي بتجهز نفسها وبتكون عايزة حظها يكون كويس شوية، في المقابل اوك بيكون بيهتم بالحيوانات والناس الكبار اصلا، وهي بتعدي وبيشوفها ومش بتهتم بيه خالص، فبتروح تركب الباص وبتشوف اعلانات الشركه بتاعتهم، وبتكون مش مركزه مع اوك اللي ماشي جنبها اصلا، واللي بيروحوا بيجيله الشخص ده وبيعرض لها عمل في مكتبه رغم انه مش معاه تمن سيجاره، وعلشان كده اوك بيكون مش طايقه خالص حرفيا،
فبنروح لسون اللي بتشوف قاعات الزفاف المختلفة والتحضيرات اللي تتعمل اصلا، وطبعا تكلفة كل حاجة والوقت اللي ممكن تتحجز فيه والاماكن المختلفة دي، وحرفيا بتكون بتجهز وبتشوف كل حاجة وهي مبسوطة. بس تقريبا نسيت تشوف العريس اللي اهم حاجة في اللي هي بتشوفه ده اصلا، وبتروح من كتر فرحتها ان حد لغى زفافه بتنسى فينا في الموقع ده. فبنروح لتشي اللي بتكون شغالة ويونغ بيحييها على طول، وبتشوف ان في اثر لبنت، والحقيقة في ان ده بيكون حبيبها اساسا، وما تعرفش ان بيخونها مع زميلته متشو، او بتتجاهل انها ما تعرفش عشان تمشي الدنيا معاهم. وفجأة في رقم بيرن عليها، فناسون بتكون بتمضي على التجهيزات واللي بتكون بعد 3 اسابيع، ومستغربة ان العريس موافق على اي حاجة كده. بس انا بتروح تجيب فونا اللي نسيته، وبتشوف رسالة من دار الرعاية من امها اللي بتروح تجري، وبتكون بتتعامل بعدائية مع اي شخص ورافضة انها تاكل اصلا. وبتروح تشوف عصبية امها وبتتصدم ان تشا موجودة معاها اصلا. فبيعدي الوقت وتشا بتعرفها في انها جت لما رسلوها، وبتعرف انها ما قالتش عن ان امها في دار رعاية وبتعاني من الخرف علشان ما يعطفوش عليها. وبتقرر تشا تقف جنبها وبتكون حزينة كتير، فبيروحوا بيتأسفوا لبعض على الخناق اللي حصل بينهم. وبتعرفها في انها تعمل فرحها كمان 3 اسابيع ومش عارفة تجيب الشخص ده منين، وبتفكر في انها ممكن تحب اصلا في يوم، وبتفكر في انها امتى تلاقي الشخص اللي يحبها ويعوضها عن الحب والحنان اللي كانت محتاجاه من زمان. فتشي بتقابل يون وبتتكلم عن تحضيرات اللي هتحصل، وانها تخلي يونغ حبيبها مصور القاعه. واوك بيسمع ده بس بيقول الراجل اللي مش بيحبه وبيتعامل معاه بتعالي، وعشان كده اوك بيكسر فونه الجديد وبيتضرب منه طبعا. فبيعدي الوقت وبيروح يوقف سون وبيكلمها على الزفاف المزيف، وبيقرر يروح ويقرب عليها وبيركز فيها ومش عارف ايه اللي بيعمله ده، وبيقربها منه وعاوز يعرف هي بتحس بايه، والحقيقه انها بتحس بحاجه بس بتنكر. وعشان كده بيقول انه وافق على التمثيل بانه جوزها مزيف خلاص، وبيروح يوديها القطه اللي بيرعاها دي، وانه هيبقى لو خدتها لبيتها لمده اسبوع وتهتم بيها، وبيجبرها في انها تعمل ده. فاوك بيخلص عمل وبيروح ينام وبيفكر في الخطوه دي، وبيروح يشوف تحضيرات الزفاف وبيتكلم عنه وبيرتبك وبينام على طول. فسون بتقرر تروح لوحدها من غير يون عشان هما مشغولين، في حين ان اوك بيكون في المتجر والملك مبسوط بيه. وفجأة سون بتجيله وبتسأله عن مقاساته عشان البدلة اللي هتجيبها ليه، وبيقرروا يروحوا سوا، وعايزة تسأله في انه ليه وافق فجأة وحضنها، وده علشان يشوفها اذا كان عندها حساسية من القطط ولا لا، وشايف ان مفيش اي مشاعر تتطور بينهم اصلا عشان هو بيكرهها من زمان. وبتكون شايفه في ان ممكن يكون في حاجه تحصل اصلا بينهم. فبيروح يشوف فستان عليها، وبدل ما يعجب بيها بيقول انها محرجه بيه بما انها اول واحده تلبسه، وبتتكلم عنها خايفه عليه عشان لازم تحسب الخسائر برضه. فبنروح ليون اللي بتروح تتقابل مع جيونغ، وبيكونوا واخدين على بعض كتير، وجيونغ فرحانه بالقصص اللي بتكتبها دي ونفسها تتحقق اصلا. وفجاه لما هي بتشوف يو بتتخفى، وجيونغ لما بتشوف ابنها يون بيتخفى برضه علشان بيكونوا في المكان وبينكروا انهم عارفين حد فيهم. فاوك بيكون بيختار البدله بتاعته وبيروح يجربها، في حين انه جاي بيجي ولما بيسمع اسمه انه كان حبيبها بيتصدم. بس لين بتيجي وبتشوف انها بتختار فستان معاها وعايزين يساعدوها، ومن هنا اوك بيقرر يطلع ويوريهم، ولين وسون بيتصدموا من وسامته الكبيره دي اصلا. فجاي بيستغرب انه جميل كده، فسون بتقول ان خلاص كل حاجه خلصت، ولين ما كانتش تعرف انها بتهتم بالمظهر، وحتى العامله في المكان بتتصدم منه اساسا ومن حلاوته دي. فبيقرر يروح يجرب اكتر من بدله، ولين بتكون هتموت عليا وصاحبه المكان، وبيفضل يعجبوا بيه بشكل كبير، وبتخليه يروح يشوف البدل المختلفه، وهو جاي بيكون متضايق، وعشان كده سون بتفضل تضايق فيه اصلا ومش بتبين ده خالص. فبيروح يشوف البدله بيض عليه وبيكون كويس معاها، ولين بتستغرب انه بيقول لها سيدتي، وبتقول ان ده دلع اللي بيقولوا ليها اصلا، وبتغير وعاوزه ان يوجي يدلعها برضه، بس بيقلب الكلام عليها، وعشان كده اوك بيتدخل وبيقول ان الاهم هو اللي بين الكابلز مش اسماء الدلع اللي بينهم. وعن مقابله اوك بيقول انهم يعرفوا بعض من ايام الطفوله. فبيمشي معاه وهي مستغربه انه زي ما قالهاش انه وسيم قوي كده عشان مش عاوزه الضيوف يفتكروا وشه، وبتكون شايف انه ده حاجه وحشه اصلا. وفجاه الست دي بتيجي واللي اسمها يوم، وبتلاقيها هي بتزعق فيه بشكل كبير ومش عارفه ازاي تلوم على وسامته دي، وبتروح تفسر اسمها وبتقول لها انها مش بتقبل الخساره خالص، ولو احتاجت اي مال تقول ليها. ومن الواضح ان بطله مسلسل بونغ سون القويه دخلت على المسلسل ده كده وهيكون حاجه حلوه، ودي احلى حاجه في الدراما الكوريه. بس انا بتقرر تمشي اصلا علشان شايفه ان اوك بطاقه كويسه ليها، وبتقرر تمشي بالفعل وهي مبسوطه جدا. فبتروح تشرب قهوه شويه عشان تفوق، وشايفه ان كل حاجه خلصت علشان ازاي يكون وسيم كده، وبتاخد 2 قهوه ليها هي كمان، وبيقرر يطلب ليها كمان، ومن هنا بيجيب لها قهوه بالحليب وبيخليها تشربها، وبيعجب جدا بطعمها
طعمها الجميل ده، وعشان كده بتروح تفكر فيه وان ازاي يكون المنظر ده هو اللي شافته وازاي يكون بيبوظ وسامته دي اساسا. وعشان كده بيعرف ان جدته قالت ان كل حاجه معتمده على الجمال بتكون مش كويسه، وبتستغرب ان عنده جده موجوده اصلا ومش بيعرفها عنها. وبيقول ان وجاي هو الاكس بتاعها، وكان باين عليها انها متوتره جدا خصوصا انها سطحيه اصلا. وبتقول ان هيكون عنده مستقبل كويس لو اعتمد على وسامته دي، وانها كانت مع وجاي من سنه بس الحقيقه وخدعها من 6 شهور، وشايفه في انه عارف كل حاجه عنها تقريبا وبتصرخ. بس بيقول انها توطي صوتها شويه ومش عارفه ازاي فاكر كل حاجه عنها كده، ودي الحقيقه موجوده في شخصيته انه مش بينسى اي حاجه حصلت، وبتفكر في انه معجب بيها بس بينكر ده، وبتقول انه في النهايه الشاب الوسيم ده هيكون جوزها، وبتكون مبسوطه بيه جدا اصلا. فبنروح لكلام لين عن جمال اوك وانه لايق على سون اساسا، وده كله جاي بيكون بيفكر في انه امتى سون عرفته وامتى ارتبطت بيه اصلا وبيشتمها. ولين بتفكر في انه غيران علشان هي ما اختارتش البدله بتاعته، وشايفه في انها تداخل مع سون بما انها ناجحه ومن النوع المفضل، وعلشان كده بيقلق وخصوصا لما بيرفض يقول اي حاجه عنها، هو بيكون غريب كتير وقلقان. فبنروح لجيونغ اللي بتفضل تشوف القصص الرومانسيه اللي يوم بتكتبها ليها وبتكون مبسوطه بيها جدا اصلا. وفجاه يون ابنها بيجي وبيكون بيلاحظ في انها حابه القراءه بتاعتها دي اصلا، وبتتكلم معاه في ان الستات الغير متجوزين بلاش يقربوا منه، وعشان كده حب يتكلم معاها علشان هو على طول بيسمع كلامها وبيبعد عن الستات ومفيش واحده بتغيره، بس هي خايفه تيجي واحده تاخده وتاخد كل المال اللي معاه، خصوصا انه ابن بارك اللي بتكون شايفه فيه كل العبر، وخصوصا انه متساهل مع اخطائه وهي عايزاه يكون كويس في الشركه، وحاسه ان هيلاقي حل مختلف خصوصا انه ابنه الوحيد. وبيروح يفكر في كلامها وبيكون محتار، بس يو بيكون تعبان وعاوز يروح الحمام حرفيا وماسك نفسه بالعافيه، وعشان كده بيروح يقرب منه علشان بلاش يمسك نفسه. وفجاه الاسانسير بيفتح وبتكون سونيا اللي موجوده، وبيقرر يخليها تدخل معاهم رغم انها مش عايزه، بس بتدخل بالفعل. وبيشوف ان معاها هدايا كعك بمناسبه جوازها اللي قرب، ويو بيعرفها في انه بيحبه وده علشان تدوم طبعا. وبيكون بيقرر انه يروح الزفاف ويقدم لها التهنئه، وعشان كده بتعرفه في ان الشركه بتقدم ده بنفسها اصلا، وبيكون فخور بشركته وبيهنيها. وبتقرر انها تمشي وبيدي اليو الكعك اللي بيحبه ده واللي معجب بيه كتير. فيوم بيروح يشوف ان اي تغيير بسبب الحمله او الزفاف او رعايه الاطفال مرحب بيه من الشركه، رغم ان يوم مش عايز ده يحصل، بس يوم بيصر عليه وده بيضايقه جدا وبيكون مش طايقه، بل يوم بيخليه يروح ويقدم لها المال باسمه كمان وبيبارك لها في الزفاف ده. فهنا سون بتروح توزع الهدايا على القسم بتاعها اساسا وبتكون فرحانه كتير، خصوصا انهم بيشوفوا دعوات الزفاف الخاصه بيها. وجونغ بتعرفها بانها نسيت تحط صوره عريسها الوسيم ده على دعوات الزفاف، وبتكون هي نسيت ده كتير وبيفكروا في ان هو اللي طلب منها الزواج ولا لا، وعلشان كده بتفتكر وقت ما هي طلبت منه انه يكون عريسها اصلا، وبتقول ان ده حصل وكل حاجه جت بصوره حرفيا. وحرفيا بيكون وجاي بيطلع فيها كل حاجه مش كويسه اصلا، وان مش معاها خاتم، وان ازاي يكون طالب ايدها من غير خاتم اصلا، وبتغلب عليها. وعلشان كده بتقول ان في مفاجاه يعرفوها في حفل الزفاف، وبتكون بتفكر تعمل ايه. فبتكون في المتجر عند اوك والكل بيكون بتجنبها حرفيا وعايز انها تروح البيت، بس بيشوفوا هي بتبحث عن ازاي شخص يتقدم لطلب الزواج، وبتعرفه في ان هو اللي هيعمل ده ليها، وبتخليه مستغرب كتير وبيكون مش عارف ان ده اتفاق فليه يعمل ده. وعشان كده بتعرفه في ان اللي بيحصل في الزفاف اليومين دول والفيديو اللي بيتصور عشان يبان في انه رومانسي، وبتقنعه بما انه شريكها، والحان بيروح يمشيه عشان الموضوع اتطور منها بشكل كبير، وبيفضل يتجادل معاه في انها ازاي تعمل كده، وبتفكر في انها تجيب حاجه مستعبنه اصلا، وبتعرفه انهم لو كانوا كده يبقى هيتجوزوا ازاي، وبيكون بيفكر في الغاء الزفاف. وعشان كده بتعرفه في ان ايه اللي هيحصل لبيبي المسكينه، وبتحاول تاثر عليها اصلا. وفجاه القطه بيبي بتيجي وبتخليها تسكت على طول، وهو بيطمن عليها وبيخليها تمشي طبعا. فبيعدي الوقت مع سون وهي في المطعم ده وبتتصور بشكل كبير اكنها مع حبيبها وان هو اللي بياكلها بقى وكده، وحرفيا كل الناس بيتريقوا عليها وبيشوفوا انها هبله جدا اصلا، وبيبان انهم مع بعض على طول. وكل مكان بتروح فيه في المتجر اساسا بيلاحظوا في انها مجنونه على طول، وبتروح توري الصور ليون وتشي وبيكونوا مش فاهمين هي ازاي عملت كده او فكرت في كده اصلا، وشايفين في ان الصور دي مش فيها اي روح، وازاي اللقطات دي تعبر لان طلب ايدها للزواج اساسا، وتفضل فاكره الماضي الوحش بتاعها علشان تشوف الحلو في الايام الجايه. وبتروح تفكر مع تشي انها بلاش تاخد الموضوع بشكل جد كده بما انه حبيبها مزيف اصلا، وتشي تفضل تدوم افكار وبيفرحوا معاها. فبيعدي الوقت مع اوك اللي بيجي رسائل من يوكيونغ وهي بتطمن عليه، بس بيرد عليها انه كويس وبلاش تقلق، وعشان كده بترن عليه وبيتكلم معاه بما ان الوقت متاخر وعايز يلاقي عمل مناسب بدل عمله اللي في المتجر، ومن الواضح ان ده هم اللي اتخلت عنه، وبيكون مش طايقها خالص علشان ازاي تكون قلقانه عليه كده ومش عايزه تتصل بيه من جديد علشان هو يتجوز ويأسس عيلته الخاصه. فبنروح لسون اللي بتروح محل مجوهرات علشان تختار الخاتم الخاص بيها، وبتختار الخاتم الخاص بيها اما خاتم عريسها فهتأجره
المتجره، فنايوم بتراسلها انها تبقى تجيب حاجات ليها وهي مروحه، وعشان كده بتروح المتجر عند اوك ومش بتلاقيه، وفجاه في شخص بيقفل الباب عليها اصلا وبيطفي النور بالكامل وبيخليها خايفه، وفجاه بيكون هو محضر انوار تمشي عليها اساسا واللي هتروح فيها، وبتلاقي طلبوا منها الجواز وعامله عن طريق المنتجات، وبتكون مذهوله كتير من ده وبتفرح ومش عارفه انه ازاي يعمل كده اصلا، بل بيوصل لها هديه كمان عن طريق اللعبه دي والخاتم الجميل ده واللي بيعجبها جدا، وشايفه في انه ظريف بما انه خاتم من المارشميلو، وعشان كده بيوريها المنتج اللي بتحبه ونتصل بكل مخازن عشان يجيبوا ليها بما ان المفضل ليها وتوقف تصنيعه، وكان عاوز يشوف هي مبسوطه وانها لو وافقت على الزواج هيخليها تحتفظ بالمنتج بتاعها ده، وبيفرحها كتير اصلا. فبيروح يتكلم معاها ورافض ياخد منها اي مال، وبيقول ان كان عاوز يتجوز اصلا عشان كان عارف ست بتعيش في كندا وعايزاه يروح معاها، ورافضه يكون هنا، بس لو اتجوز واسس عيله هيفضل هنا بقى. وبتكون مفكره في ان واحده كان بيحبها وبتساله اذا كان بيحبها ولا لا، فبيقول ان ده كان من زمان، وبتديله الخاتم اللي اجرته وبتخليه يروح يجربه، وانها اشترت خاتم ليها عشان تبقى تلبسه على طول، ومش عارفه هي تندم على ده ولا لا عشان دي اخر فرصه للتراجع، فبتقول انها تندم لو ما فازتش في مسابقه علشان تاخد المال، وانها عاوزه تترقى بقى وتبقى مدير تنفيذيه في سن صغير، وبيقرر يوقف طموحها ده شويه علشان بدات تتعصب اصلا، وبيقرر انه يساعدها في اللي هي بتعمله ده. فتشي بتكون صعبان عليها اوك عشان ملوش ذنب اصلا، بس بيكونوا متابعينهم مع بعض وشايفين في انهم لاقيين على بعض فعلا، فبتروح ومبسوطه بالهديه بتاعتها دي، في حين ان يوم بيكون سهران في ليله ممطره وبيشوف الفون الخاص بامه، وبيتصدم من الروايات اللي بتقراها دي خصوصا ان كلها حب، وبيتصدم وبيكون مش مصدق ده خالص. فبنروح لتشي اللي بتقرر تروح وفق الخطه مع سون في انها ترتب القاعه، اما يون هي اللي ترتب الفندق اللي هتعيش فيه وتخترع حاجه عن اهل العريس، اما هي وجاي بيكون شايفها في الفستان الجامد ده واللي بتيجي ومبسوطه بيها جدا، اما عن خطتها مع اوك فهو هيكون متميز في الموضوع واخر شخص هيظهر فيهم، وبتقرر تروح تصور مع امها، ويون وتشي فهموا هي عملت كده ليه وامها عايشه وانها كانت عايزه تفرحها اصلا، فانا بتشوف عروسه تانية وبتفتكر وقت ما كانت مع ابوها اللي بيهون عليها، وده علشان تقبل بيون وبيفهمها بطبيعه امها اللي كانت عايزه تاخد منها كل الاهتمام بما انهم كبار في السن وجايز ما يفضلوش لغايه ما تتجوز، وكانت بتتمنى يكون معاها اصلا، وفجاه اوك بيجوا بيطمنها علشان يطمنوا ببعض، ومن هنا بيدخلوا هما الاثنين والكل بيحييهم، بيد مبسوط وحزين ومصدوم، وامها اللي مبسوطه بيها ومش عايزه تكون زيها كده وبتبكي وهي ماشيه. فيوم بتكون عايزه تشي تتجوز بقى، ولما يلغي حبيبها بيجي بيقرر ياخدها وبيمشي على طول علشان كان لازم يكون معاها اصلا بما انه عنده عمل، وبتروح تمثل عليه خصوصا انهم مع بعض من 10 سنين وبيمشي. فهنا يوم بيجي ليون وبيتصدموا من بعض هما الاثنين اصلا وبيفرحوا انهم اتقابلوا، فيوم بيكون بيشوف القصص اللي امه بتقراها وبيكون متضايق كتير من ده، في حين اننا بنعرف ان يون كانوا مع بعض ولسه فاكر انها كانت بتكتب روايات من زمان وقصص، ويون بيفضل متضايق كتير وعاوز يعرف من الكاتبه اللي كاتبه كل ده. فسون بتكون هتدخل الفندق مع اوك بعد ما اطمنت على امها وبيفكر في انهم يتطلقوا بقى وكده، وبيجي يديها خاتم بس فجأة لين بتيجي وبتعرض عليها في انهم يوصلوها للفندق واللي هي هتكون فيه اصلا، وعلشان كده بتجبر ان اوك يروح معاها بما ان ده يوم اجازته، وحرفيا بتروح الفندق مع لين وجاي اللي موجوده في كل مكان، وما فيش قدامها خيار غير وجودها مع اوك وبتخليه يمثل، وحتى اوضتهم بيكونوا جنب بعض، وبيجي ماشي هي بتطلع وبتعرض عليهم انهم يفطروا سوا بكره وبتخليه يعمل ده بما انه ملائكي قوي كده، وبتدخل قبل ما وجاي يشوفهم وبيضحكوا وعايزاه يكمل ويبقى ملاك معاها، وبيركزوا بعض كتير مع يون اللي كاتبه انها غبيه ومش بتعرف حدودها، وفجاه يوهان بيطلع واللي بنعرفه انه بيكون زميلها اصلا، وبيروح يرفع انه فوت لغه كوريه اصلا، وكل واحد غبي في الحصه اللي فوتها اساسا، وبتكون تعبت من التعذيب ده وعشان كده قرر انه يساعدها ويريحها شويه اساسا. وفجاه سون بتيجي وهي شبح في نفسها كده وبتكون شايفه انها غريبه جدا، وبتعرف يو في انها مش بنت خالتها الحقيقيه علشان هي كانت عايشه في دار رعايه، وده بيفرح يو انها مش قريبتها قوي كده. فسون بتكون مع المعلمه وبتكون جات عشان هي كانت بتهرب من حصه القراءه اصلا، وسون شايفه في انها ممكن تبقى كاتبه كويسه اساسا، وده بيضحك المعلمه كتير، وبتفضل تتجادل مع سون في ان يون ممكن تكون كاتبه حتى بعد وقت طويل علشان هما ازاي مش بيشجعوا الطلاب على حاجه اللي بيحبوها كده اصلا، ويون بتشوف انها كويسه وبتدافع عنها جدا. فبنيجي الوقت الحالي مع يون وهي بتتقابل مع يو، وبيعرف ان سون هي البنت اللي من زمان ومش عارف ازاي انها تبقى موظفه مكتبيه عادي، وبيشوف انها لسه بتكتب اصلا وعاوز يعرف اعمالها بس
بترتبك، خصوصا ان اللي بتكتبه مش مخصص للاطفال واللي الشركه عايز تعمله كده، وبيفضل عاوز يشتغل معاها وهي مش عارفه ازاي تعبر عن الحاجات اللي بتكتبها اصلا، وما هي بتتخيل كل الحاجات اللي بتكون بتكتبها واللي بتكون قصص خاصه للاشخاص البالغين واللي بتفرحهم كتير وبتخليهم كويسين، وبيفضل عاوز يعرف نوع قصصها ده اصلا. وفجاه يوم بيبعت ليه رساله وعاوزه معاه حاليا، وده بيخليه تشتمه على طول، ولما بيجي يمشي بيديها رقمه عشان يبقى يخطط المقابله من تاني، وبتفرح جدا علشان يو بيشتغل في نفس الشركه مع سون، وبتقرر انها ترن عليها ومش بتكون بترد اصلا، والحان اوك بيكون بيفك الدبابيس اللي في شعرها ده واللي بيكون بيألمها او كده، وبتخليه يروح يستحمى عشان يبطل في الحمام، وبتلاقي انه مش عارف يتصرف اكنه اول مره يروح فندق، وبتستغرب منه علشان هو كان بيروح لنزل البيات بس مش لاي حاجه تانية، وبتروح عايزاه شركه كل حاجه بما ان بيدعي التنوير، ومهاب بيفكرها وقت ما طلب منها البوسه، وسون بتكون مش حابه ده يحصل خالص، وتشاو يوم مرتبكين وبيفضل يحييهم هما الاثنين، وعشان كده اوك بيقرر يبوسها من خدها، بس يونغ مصور عاوز ان يبوسها بوسه حقيقيه، وعشان كده بيقرر انه يعمل ده، ولما بيكون هيعمل امها بتكون جالها زهايمر من تاني، وبتقرر انها توقف الحفله هنا وتتم بيها، وسون بتعرفه في انه ما كانش هيعرف يعمل ده اصلا، وعشان كده اوك بيروح ينيمها، وبيعرفها في ان دي اول مره في فندق بس مش اول مره يعمل كده يعني، وبيركز فيها كتير، وبيقرر يقرب عليها، ولما بيعمل ده بيشوف انها مش متغمض هنا خالص، وعشان كده بتمسكه وبتعرفه ان عمره ما عمل كده، وعاوز يروح يرتب نفسه عشان يعد مال التهنئه ده بما انه كويس في العد، ولما بيمشي بتاخد نفسها حرفيا، خصوصا انها ما كانتش هتمسك نفسها خالص اصلا، وبتكون مبسوطه كتير. فبنروح ليو اللي بيكون بيقرا الروايات اللي شافها مع عمه، وبيكون مستغرب كتير عشان الحاجات دي مشهوره اصلا، وشايف ان ازاي اشخاص يعملوا ده مخصوص اصلا، وبيشوف اسم البطل واللي اسمه يوجون واللي بتكون زي الدرامات اللي بتحصل اصلا، وبيفكر في انه ازاي بيعمل كده، وبيعرفوا ان التنمر اللي ممكن يعمله واللي شافه مع حد من الموظفين، وهو بيقرا القصص دي وعشان يسكتوا بيعرفوا في انهم هي اللي كانت بتقراها اصلا، وبيتصدم هما الاثنين، فبيعدي الوقت وبيكون داخل المشفى من الصدمه دي، خصوصا انه ما كانش بيتقرب من اي بنت، فكان القصص دي صعبه عليه قوي كده، ومش عارف وازاي مش حابب الكاتبه دي، وعشان كده بتعصب علشان المفروض ما تقراش اي حاجه من الروايات دي، وبيقرر يستخدم التعليقات الوحشه عشان يخلي يون تبطل تكتب ده اصلا. فبنروح لسون واوك وهما بيعدوا مال الزواج ده، وبتكون بتحسب كل حاجه، وبتقرر تكمل رغم رغبتها في انها عايزه تنام، وشايفه في انها مش بتثق فيه، ومستغرب اصلا علشان هي ازاي مش بتثق فيه، وشايفه في انه غريب كتير اكنه بيخبي حاجه علشان من الشخص اللي في كندا ومن هي جدته، ومش عايزه تجبره على انه يقول اي حاجه عشان كل واحد له خصوصياته. فبيعرفه في ان وقت ما كان صغير بنت جدته اتجوزت وسافرت لكندا، وبتكون مستغربه من المسمى، وبتقول ان دي هي امه اللي كانت جميله، وبيعرفها في ان امنيه جدته ان يعيش معاها علشان لو كان راح لكندا محدش يعترف بيه، ولما كبر وبعد عنها شافته مجرد حفيد من بعيد عنها وخلاص، وعشان كده بتقرب عليه وشايفه في ان ده وقت البكا دايما، خصوصا انه يفضل طفل طول ما دايما بيتكلم على امه، وبتشكرها انه شاركها كل ده، وبيعرفها في انه مش هيسرق منها اي مال وتثق فيه شويه، وهي بتحب ده طبعا. فنروح ليون وهي بتكتب قصص الحب بتاعتها دي، وبتشوف الذكرى اللي من يوجون، وبتشوف مراسلات من مديرتها عن انها تزود الاثاره شويه علشان المبيعات تزداد شويه، وبتروح تقرا التعليقات الممله واللي مش بترجع لها بالمال، وفجاه بتشوف حاجه بتصدمها كتير، وبتقرر تقفل الكمبيوتر على طول، وبتكون مصدومه جدا اصلا. فبنروح لسون وهي بتحط المال في حسابها في المطار، وبتقرر تروح وتمشي، وبتتكلم مع تشيو خايفه عليها تخسر المال، وبتعرفها في ان اوك معاها علشان لين دعتها عشان تركب معاها، وبتروح تشوف ان اوك مركز مع العيله والطفل الصغير ده مع عمه، وبتحزن لما بتشوفه كده، وبتقرر تروح له وبتعرفه فانها خلصت، فلو عاوز يمشي ممكن يمشي حاليا، وبتعرض عليه في انه يروح في شهر العسل بما انه هنا، وبتقول انها مش هتقضي مع عمها الوقت عشان هي مش مفضله لها اصلا، وبتخليه مستغرب كتير عشان هي حابه تفرحها بس، وبيشوفوا ان ممكن تكون جرحتها من زمان بما انها معرفتهاش، فبتعرفه في انها على طول كانت بتهتم باشخاص تانية غيرها علشان هي تفضل بنتها مهما حصل، وبتقرر تديله المال مقابل اللي عمله وانها تهتم بالقطه، وبتديله مال عشان لو عاوز يروح لكندا، بس بينكر ده اصلا وبيمشي، وفي وسط ما بيكون ماشي بتعرفه في انه حاليا من اولوياتها ويروح يعيش زي ما هو عايز ويتقرب من جدته، وبتخليه مستغرب عشان هي بتناديله بزوجها باستمرار، وشايفه في انهم لسه عيله وده بيفرحه كتير، وهي بتكون مبسوطه بيه جدا، فبتروح عشان تركب الطياره عشان تروح تستمتع بشهر العسل، وبتروح تشوف المال اللي كانت هتديه لاوك، وبتلاقي في رساله وهو بيعرفها بيهنيها على جوازها وانها تستمتع بحياتها سواء ده كان
كان زواج مزيف او حقيقي، وبيروح يهتم بيها وهي نايمه، وبيشوف الخواتم الخاصه بالزواج وعاوزه تلاقي سعادتها في الزواج ده، وبيتمنى لها كل حاجه كويسه من قلبه وبيفرحها وبيخليها تبكي، وبتفرح بالرساله والمال اصلا، وبتقول ان المره دي كانت اخر مره قابلت اوك فيها. فبيعدي 3 شهور مع كل بيت التعليم مع تحضير الحفل الخاص بوجاي بما انه فاز بالمسابقه اصلا، وباصحابه بيباركوا له، بس سون بتيجي وبتكون هي اللي فازت بالجائزه الكبيره، وبيحيوها على عملها كويس ده، وبتروح لوجاي بتواجهه في ايه شعوره، وبياخد جائزه بسرقه فكرتها وبتخليه مصدوم منها وبتمشي على طول. فبنروح ليون اللي بتروح تمضي على مسلسل من كتابتها مع ممثله دي تشو، واللي بتعرفها في انهم يعملوا بدايه كويسه وبيروحوا يمشوا سوا وبيودعوا بعض على طول. بس يوم بتروح تتكلم مع مديرتها وبتعرفها في انها رفعت قضيه على الشخص اللي قال لها تعليق وحش ومش هتوافق على اي مصالحه بينهم. فبنروح لبارك اللي بيروح يتضايق على هيون، وجيونغ بتيجي ويو بيعرفها بالحفله اللي هتبدا، وبتقرر تدخل في خناق، ويو بيكون فرحان باللي بيحصل ده اصلا. فبنيجي لوقت توزيع الجوائز مع انتظار سون وجاي، وجونغ فرحانين جدا، فبارك بيكون بيتخانق معاه علشان القضيه اللي جت عليه ومش عايز حد يعرف بيه اصلا، وبيمشي وهو متضايق وبيتاسف لامه وعاوزاه يحل كل حاجه بسرعه. فيو بيجي جاري وبيعرف لين باللي حصل، واللي بتقول ان هيون مش هيحضر الحفله، وبيتصدم وخصوصا سون، ووجاي بيفرح جدا. فيوم بتمشي وهي فرحانه انها تقضي الشخص ده اصلا، وفجاه بتشوف تشو مع يونغ حبيبه شو وبتتصدم. فبيخلصوا بعد الحفل وبياكلوا، وجونغ بتفرح بيها جدا وعايزه انها تتصل بجوزها ويحضر معاهم ويكون داعمها زي وجاي ولين كده، وعشان كده بتعرفها في انه في كندا، وبيحيي سون قائده الفريق، وبتكون مرتبكه فعلا. فبتكون ماشيه وبتفكر في ان ده اوك، بس بتلاقي في ان شخص تاني جه مكانه بما انه استقال من المتجر، واللي بيكون بطلنا جميل ده اللي من مسلسل عداء جميل. وبتكون مستنيه من اوك اي رساله بما انه اختفى فجاه، وبتخليه يعرف مكان السجاير، وبيكون مبسوط اصلا انها بتجيب امراض، وبيخيرها تختار اي مسلسل. فبنروح لاوك اللي بيكون عند امها اصلا وبيهتم بيها، فبيعدي اليوم مع القطه اللي مبهدله المكان، وسون بتروح تبدا يومها كويس وبتهتم بيها. وفجاه بيجي رسائل لتشا كل شويه وبتتكلم معاها على انها مش عارفه ان اوك اختفى فجاه ولا لا، وتشا عايزه تعرف ايه اللي حصل بينهم. وفجاه يوم بتيجي وهي لابسه ملابس الموضه دي وبتقرر تسيبهم وتمشي على طول. فبنروح لهيون اللي بيكون عاوز يروح ليون علشان يحل الموضوع، ويوهان بيشجعه على ده وبيخليه يتدرب على الاسف، وبيروح يسيبه على طول. فبيروح لقسم الشرطه وبيخليه يقرا كل حاجه وكتبها والتعليق الوحش اللي كاتبه، وده وسط متابعه يون ليه وهي متضايقه على طول. فبيخلص وبيكلم يو، ويوم بتقرر تروح تصوره وبتروح تجري وتخبط فيه، ولما بيعرف ان هي يون بتطلع تجري منه على طول. فسون بتفكر في اوك وبتفكر في انه في كندا بقى وكده، وفجاه في رقم بيرن عليها وبتكون يون، وبتروح لها جري اصلا. وفجاه بتشوف يون ويو بيحاول ما بينش هويته، وبتروح تعرف نفسها ليه وبيروح يشجعها على العمل الكويس وبيتبسطوا. بس بتخلص وبتروح ليون وهي خايفه ومتخفيه، وبتلومها على انها ما عرفتهاش اي حاجه من دي، وبتفكر في اللي يون عمله ويبين انه شخص طبيعي فمش عارفه ليه عمل كده، وسون بتهون عليها اصلا. فبنروح لاوك اللي بيظهر، وفجاه في شخص بيجي له وبيصدمه. فبنروح لمؤسسه كلب للتعليم مع سون اللي بيكونوا بيجددوا المكان، في حين ان يون بيفتكر وقت ما شاف يون ويو بيجي له، فبيعرفوا انه يقابل صاحبته كاتبه قصص اطفال، وبيخلي يون مستغرب منه. فسون بتروح تجيب قهوه لفريقها وبتنزل، ويون برضه بينزل وبيروح يقرب على يو وبيتصدم انه معاه يون وبيكون مش مصدق ده. فسون بتجيب القهوه اللي عايزاها وبيكون في موظفين جدد، وفجاه بتشوف اوك موجوده وحاضر مع الموظفين الجداد، وبيصدمها وبيقرب عليها وبيعرفها في انها وحشته جدا، وبيبصوا لبعض هما الاثنين، وده وهما مستغربين كتير. والجزء بيخلص على هنا. فترى اللي هيحصل بين اوك وسون ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.